السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا لو دوزيام فيديو ديال لا سيميتري اكسيال. لا بروميير فيديو غتلقاو لو لين ديالو في اول كومونتير. لا سيميتري دونك قلنا كما قلت لكم البارح، الا فهمنا ديك لا نوسيون الاولى ديالو راه غيجينا كلشي ساهل. بحال دابا في هاد لا سيونس غندير لو سيميتريك دان اونغل، خديت واحد لونغ، خدينا واحد لاكس دو سيميتري، بغينا نديرو لو سيميتريك ديالو. اذا لونغل كما كنا كنديرو في لا سيميتري سونطرال، وحتى لونغل كنعرفوا ان خصنا 3 بوين باش نديرو ان اونغل. اذا غناخذ 3 بوين كما خديتهم، يعني واحد يكون من لو سومي هنايا، وناخذ مثلا واحد لو بوين هنا وحده هنا، وندير لهم لي سيميتريك ديالهم. اذا غناخذ دائما قلنا خص يكون عندنا اذا سيميتريك دان بوين، خاص يكون الدالتا هو لاكس هو لا ميدياتريس. اذا هنا خص تكون عندي اونغل دروا، وفي نفس الوقت يكون دايز مرات. درنا غير خط رقيق، غنجي نطول هادي دابا، وغناخد لي كير لو كومبا باردون طونا كنعبر هنايا. دونك هذه هي لو سيميتريك ديال هاد لو بوين. لو بوين الاول هو لقيتو، غنمشي دابا ندير لو دوزيام بوين. ميم شوز عاوتاني، خصنا نكون عندنا هنا اونغل دروا باش يكون ميدياتريس. الا ما كانش دروا راه ما غاديش يعطيك. غندير هادي نطول لا دروات، وغنحط عاوتاني هنايا. شنو هو هذا؟ ها هو لو دوزيام بوين. هنايا بقات ليا دابا هاد لو بوين هذا، نمشي عاوتاني ندير اونغل دروا. نتوما كتخدمو بالكوس بليكال وبالكومبا. كنطول هاد لا دروات، خصنا نديرو هذا هو لو تروازيام بوين. صافي ملي لقيت هادو اشنو غادي ندير؟ غنمشي ناخذ دابا لاغيك وغنرسم، غير ما ننساش بلي هذا الراس هذا هو المماثل ديالو، هو اللي كيكون الراس ديال لونغل. من هذا كندير هكا. دونك هذه هي لونغل اللي هي السيميتريك ديال هاد لونغل برينسيبال. واحد الحاجه اخرى خصنا نشوفوها، الا مشينا دابا خدينا دابا الغابورتور وعبرنا هاد لونغل هادي، غنلقاو عندهم لا ميم ميزور. اذا كيما لا سيميتري سونطرال كونسيرف لي ميزور دي زونغل، حتى لا سيميتري اكسيال كونسيرف لي ميزور دي زونغل. الا كانت هادي فيها 40 حتى هادي غتكون فيها 40، هادي 60 حتى هادي غتكون فيها 60. دونك لو سيميتريك دان اونغل شنو غنديرو في لا بروبريتي le symétrique d'un angle est un angle de même mesure. Donc on dit que la symétrie centrale axiale conserve les mesures des angles. On dit que la symétrie axiale conserve les mesures des angles. حتى في لي زيكزارسيس ملي كيقول لي مثلا مونطري شي اكزامبل، مثلا الا خدينا هاد لونغل مثلا ا بي سي، عطاوها لينا فيها 35 دوغري ياك، قالوا لنا نديرو السيميتريك ديالو بارابور ا دلتا، نسميوها مثلا ا بريم بي بريم سي بريم.
الا كانوا هادو سيميتريك داك ا بيم ا بريم لو سومي ديالها شنو هو بي بريم ا بريم بي بريم سي بريم اي ديما شابو. الا مدرتيش شابو كيتحسب ان تريونغل ا بي ا بريم بي بريم سي بريم اي لو سيميتريك de ABC, de l'angle ABC par rapport. راه دائما حيت بزاف ديال لي كومونتير كيقول لي مثلا ما كتسميش ملي كندير شابو راه كنقصد بها لونغل، ملي ما كنديرش شابو كنقصد بها ان تريونغل. واخا ما درتش واخا ما كتبتش ان تريونغل راه غير كتكتب لي ا بي سي راه كنعرف ان تريونغل. كاينين اللي كتقول لي ا بي سي ريكتونغل، هذا باش هذا شنو اللي فاهم مزيان شنو يقرا مثلاث قائم الزاويه تريونغل ريكتونغل واخا ما مكتوباش. كاين اللي كيقول لك راه درتي ريكتونغل راه مستطيل اللي كتقصد به مستطيل، ولكن المستطيل شحال خصني من لتر؟ راه خصني 4 سومي ا بي سي دي، يعني هنا غير 3. الا درت مثلا كون درت ا بي سي دي ريكتونغل راه كنقصد بها المستطيل. اذا هادو امور خصنا نردوا لهم البال. بارابور ا دي دونك ا دي كوم شوف باش غادي نقول بلي هذه فيها حتى هي 35 في لا جوستيفيكاسيون فاش كيقول لك مونطري كو كنقولوا كوم لا سيميتري اكسيال la symétrie axiale conserve les mesures des angles, donc A', B', C' égale à ABC égale à 35 degrés. Donc tu vas تكون فيها 35 degrés. ولكن الا كتبتي هاد لا فراز ماشي غير الا جيتي وقلتي بلي ديريكت هادي راه فيها 35 degrés. دونك غندوز دابا السيميتريك دان سيركل. دابا عندي ان سيركل، اش كنحتاجو في لو سيركل؟ كنحتاجو ان سونتر اي ان غايون. اذا شنو غنديرو؟ غنديرو السيميتريك ديال لو سونتر هو الاول ان بوين. اذا او غنجي ناخد ندير واحد لونغل دغوا هنايا باش يكون عندي بيربونديكولير. دونك خصني ندز شويه كنطول هادي وكناخد لو كومبا غنزيد ليه شويه. انا مكيهمنيش هاد لا ضوء، ماشي هادشي اللي كيهمنا حنا، اللي كيهمنا هو لو بوين. دونك هذا هو لو بوين، هذا هو لو سونتر ديال لو سيركل دو سيميتري. اشنو غندير؟ كاين اللي غايقول لك غنمشي نديرو لو سيميتريك ديال لو غايون. وي ولكن درنا في الاول سيميتريك دان سيغمون وقلنا بلي لا سيميتري اكسيال كونسيرف لي لونغور، يعني كيحافظ على المسافه. دونك هاد لو غايون هو الغايون ديال لو سيركل الاخر. اذا غادي غير ناخذ دابا لو كومبا غناخذ هاد لا ديستونس غنمشي نحط في لو سونتر وندور لو سيركل. دونك اشنو غنستنتجو كبروبريتي؟ دونك نسميو هذا اوبريم لو سيميتريك دان سيركل est un cercle de centre. شنو هو لو سونتر؟ لو سونتر غنسميوه اوبريم. اوبريم لي هي سيميتريك دو او et de même rayon R. Donc propriété d'ailleurs le symétrique d'un cercle est un cercle de même rayon. إلا كان هذا 2 سنتيمتر حتى هادي غيكون هنا 2، هادي 3، هادي غيكون هنا 3. اللي خصنا نزيدو هو أن لي سونتر سون سيميتريك. دونك لي سونتر دي سيركل سون سيميتريك. يعني واحد فيهم سيميتريك ديال الآخر سون سيميتريك. وباش كنبينو لأن لا سيميتري سونترال كونسيرف لي لونغور، هادي راه درناها افون. إذن هادشي اللي كاين في لا سيميتري اكسيال. وكاين اكس دو سيميتري اللي قريتو في البريمير، محور التماثل ديال لي فيغور اللي هما كنخدمو بهم، لي فيغور ايزويل
بحال لو تريونغل ايزوسيل، بحال تريونغل ايكويلاترال، لو زونج، ريكتانغل، كاري، هادو كلهم عندهم لي زاكس دو سيميتري. مثلا ان تريونغل ايزوسيل، اذا غير باش ندوز لكم على هادشي دغيا، ان تريونغل ايزوسيل لا هوتور اللي دايز من لو سومي هو اللي كيكون لاكس دو سيميتري. يعني الا طويت هذا هكا، هاد البلاصه اللي كولوري، الا طويتها مع هاد اللي خاويه غادي يكونوا ايدونتيك، يعني غينطبقوا لهم منطبقا. هذا هو اللي كنسميو اكس دو سيميتري. الا خدينا مثلا ان ريكتونغل، مثلا هاد لافو هادي بحال ريكتونغل، الا طويتها هكا غيكون عندي واحد لاكس دو سيميتري. ها هو، هذا هو لاكس دو سيميتري. نقدر مثلا نطويها هكا، كتعطيني عاوتاني لاكس دو سيميتري. ها هو. الا عندي ان ريكتونغل، عنده دو زاكس دو سيميتري. كاين هذا، اشنا هو هذا؟ هو لا ميدياتريس ديال هاد لي سيغمون، ديال هاد لي كوتي اوبوزي، حيت هذا كيدوز من الوسط بيربونديكولار راسي تاع ميدياتريس. ولا هاد لاكس هذا حتى هو لا ميدياتريس ديال هاد لي دو سيغمون. الا خدينا مثلا ان لوزونج، عنده حتى هو دو زاكس دو سيميتري اللي هما لي دياغونال ديالو، هما لي زاكس دو سيميتري. الا خدينا ان كاري، وشوفوا معايا لو كاري شحال من اكس دو سيميتري عنده هادو، حيت هو ملي كنقولوا ان كاري هو ريكتونغل اي لو زونج على فوا، يعني كيجمع الخاصيات ديال هذا وهذا. دونك الا خدينا هادو اكس دي سيميتري، وكاينين حتى لي دياغونال، الا طويتوه هكا غيكون سيميتري، وإلا طويتو عاوتاني هكا غيكون سيميتري. يعني عنده 4 اكس دو سيميتري. اذا غير كفكره باش تكون عندكم. دونك نتمنى لكم التوفيق، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.